الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اجعل لنا من أمورنا فرجا ومخرجا، اجعل لنا من أمورنا فرجا ومخرجا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار بسم الله الرحمن الرحيم، بسر أسرار بسم الله الرحمن الرحيم، بسر أسرار بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقواتنا ونورنا وعلومنا وأرزاقنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم علمنا ما لم نكن نعلم يا عليم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين والحمد لله.